ثانك يو. برودكتيف ونون برودكتيف بيفرقوا؟ للبرودكتيف نعطي expectorants اللي هي بتساعد to get rid of السكريشن والميوكس. لما تكون dry cuff السوذنج ممكن نلجأ للنون فارماكولوجيك، نعمل بس سوذنج للثروت. تمام. هم يعني الاوت كمز وحده، الجولز للتريتمنت اوف كف وحده، سواء كانت برودكتيف او نون برودكتيف. صح ولا لا؟ ان نقلل الفريكونسي اوف كافينج ابيسودز سواء كانت برودكتيف او نون برودكتيف. بس بالدراي كف هلا حكيت لنا زميلتكم بالبرودكتيف نستعمل اكسبكتورانتس، بالدراي شو اسمها الجروب اوف ميديكيشن؟ ايمولينت؟ لا مش ايمولينت. الانتي توسيف دكتورة. يس اكسلنت ثانك يو علا. الانتي توسيف ميديكيشنز نستعمل الانتي توسيف ميديكيشنز للدراي كف، اوكي، اللي هم بيعملوا لنا سبريشن للكف سنتر اوفر اول. تمام. الاكسبكتورنت بيعملوا سبريشن للكف سنتر؟ لا. تذكروا لما شرحنا الباثوفيسيولوجي اوف الكافينج بروسيس حكينا في عندنا many different factors، من ضمنها اللي هي activated afferent nerves اللي بتعمل stimulation للكف سنتر. فاحنا لما يكون عندنا productive كف بتكون السكريشنز هي اللي بتعمل stimulation للكافينج سنتر، هي اللي بتعمل stimulation للنيرفز. مجرد ما في سكريشنز او في الميوكس هو اللي راح يكون، خلينا نحكي التريجر او الستيمولاي اللي عم تعمل ستيموليشن للكف سنتر. هلا بالنسبه للانتيتوسيف اللي هم الكف سبريسنتس، اوكي، we don't always suppress الكف. صح ولا لا؟ حكينا عن الكف ممكن ايش تكون مفيده، بتكون مفيده زي لما تكون productive كف. هي مفيدة ليش؟ لأنها عم بتساعدني to get rid of الميوكس، الميكروبز اللي ممكن تكون موجودة بالشدد ميوكس، أو حتى الشيدنج سيلز هاي اللي هي ممكن تكون هي اللي تريجر للكف. فهون أنا ما بدي أعمل سبريشن، بس أنا شو بعمل؟ بساعد بإخراج هاي السكريشنز أو هذا الميوكس، وبالتالي بصير عندنا better control على الكف. لما تكون dry كف، الدراي كف it's just a cuff, it's just a symptom، يعني ما عم بتساعد بإشي، هي بتصير response للstimuli. فهون I need to help the patient in order to prevent the complications اللي ممكن تصير عنده. فلازم إيش أعمل suppression للكف، أقلل الفريكونسي للكف، نستعمل الأنتيتوسيفز بهاي الحالة. تمام. طبعا they control الكف، ما بدنا نحكي انه they eliminate، ما في medication يعني with full guarantee رح يعمل elimination للكف. وطبعا هي subjective من patient لpatient، لانه الكفينج itself is subjective زي ما اتفقنا. تمام. طبعا it's the drug of choice لاي تايب للدراي كف، لازم نعرف ما بنستعمل expectorants بحاله الدراي كف. اوكي. بنستعملها للبرودكتيف كف، بنستعمل الدرج سبريسر الكف سبريسنت للبرودكتيف كف؟ لا، بس في حالات معينه ممكن نستعملهم. جس وين بتكون برودكتيف كف، وممكن اعطي بس ما بعطي الفول دوز زي ما بعطي بدراي كف. لما تكون ايش؟ احنا حكينا ان جنرال الستيمولاي ما راح تكون، خلينا نحكي very effective، يعني ما عم بتوقع انا outcomes زي ما بدي بحاله البرودكتيف كف اذا استعملت سبريسنت. بس ممكن انها تشتغل temporary، اوكي، بحالات معينه مثلا نكتشرنال كف، يعني يجي المريض عنده برودكتيف كف زي مرضى السي او بي دي. طبعا مرضى السي او بي دي ليش؟ لانه عندهم كرونيك ميوكس سكريشن وعندهم كرونيك ongoing process، فهاي ممكن تكون associated with حكينا الموست كومون سيمتوم اللي هي الكافينج. هلا بيجي بيضل يحكي لنا انه بالليل ما بينام بسبب النكتشرنال كف. هون انا ممكن اني اضيف اد اون اللي هي at night time اني اعطيه كف سبريسنت. اوكي.
بس believe me هنا البنفيت اللي انا بطلع عليها مش to treat الكف itself. هون البنفيت انا بدي اساعد البيشنت ينام. اوكي، فالايديا we should not suppress or stop البرودكتيف كف. هنا we outweigh الريسك versus البنفيتس وبنحاول نساعد البيشنت، فممكن نعطيهم اياها. طبعا اذا عملنا سبريشن للبرودكتيف كف دائما شو ممكن يصير؟ exactly thank you. رح يصير في عندنا accumulation للميوكس للسكريشنز للديد سيلز. الاكيوميليشن هذا شو بيعمل؟ بيزود الانفلاماتوري بروسيس، صح؟ فالسي او بي دي ممكن يصير بروجريشن اسرع اذا كان البيشنت دائما بيستعمل اللي هي الانتيتوسيبس in order to suppress their cough. تمام؟ فهاي لازم نفهمها انه we do not use it usually الانتيتوسيبس مع البرودكتيف كف. اوكي؟ تمام. طبعا في عندنا many different formulations للبرودكتيف كف. في عندنا الاورال انتيتوسيبس، من الامثله عليهم مين بيعرف؟ نو كف اللي هو شو النو كف؟ زعتر؟ نو كف زيتون؟ ينسون ينسون وزعتر. لا هذاك شو اسمه؟ الايفي لا فيه الايفي بالاضافه لاشياء الايفي اكسترا. اكزاكتلي هذول هذا يعني هو سبريسنت، كف سبريسنت الايفي اللبنان مش سبريسنت، بلغم اللي هو اكسبكتورنت يعني، صح؟ هلا بالنسبه للاكسبكتورنت في حاله الدراي كف بيكونوا افكتيف؟ نو نيد، يعني ممكن يكون يوز with no indication، ما في indication اني استعملهم، صح؟ لانه اصلا ما في عنده ميوكس، ما عنده سكريشنز، ما عنده هاي الاشياء اللي الاكسبكتورنتس في العاده بنستعملها. تمام؟ ف ايوه انتوا ليش جينيركس؟ ليش اسماء تجاريه؟ اكسلنت اللي هو ايش هذا؟ اها شكلنا احنا البروجكت بدنا نعمله زي كيف؟ ليش بدهم بروجكتات؟ لازم البروجكت. لا شايفين هاي المعلومات المفيدة كلها وين بدي اشوفها انا؟ يعني انتم مش دائما تحضروا عشان هاي بالصيدلية يس، بس حلو كثير على فكرة لما نكون بمساق الاو تي سي ان نكون نربط الساينتفك نيمز بالبراندز. ماشي هي هاي هذا المكان هذا الصيدلية، بس للاسف انتم عم تاخذوا الاو تي سي بعد ما اخذتوا الكوميونتي، صح؟ طيب خلينا نحكي ساينتفك نيمز. شو الادويه اللي بنستعملها للدراي كف؟ ديكستروميثورفان. ديكستروميثورفان تمام. بتشوفوه الديكستروميثورفان؟ يونيفيد. اوكي تمام. مين كمان بيعرف براندز للديكستروميثورفان؟ مش هو كمان موجود بالنوكف؟ بالنوكف؟ بيحكوا زملائك لا مش موجود بالنوكف. شو؟ عشان الديكستروميثورفان إله كل يوم بياخذ علبة ولا كل ساعة بياخذ علبة؟ كل يوم. متزم يعني. بس احنا we should not give it يعني bear their request. تعطيه كل يوم؟ تعطيه كل يوم لما يجي يطلب منك كل يوم تعطيه كل يوم؟
ما هو 35 قرش. طيب 85 قرش. طيب تمام، 85 قرش شو بدها تفرق بربح الصيدلي؟ بس هون انت شو بتعمل؟ انت بتضر البيشنت هون. 85 قرش يا جماعة. طيب بيسوى انه نحكي له انت ليش تاخده هذا كل يوم؟ ما هو عارف على مين يروح. تعرف مش راح يحكي له مش موجود. طب هاي الاشياء عادية برأيك؟ هلا بالنسبة للادكشن، الادكشن في إشي اسمه open gate theory. تعرف شو يعني open gate theory؟ لا. هلا الاوبن جيت ثيوري هاي عباره عن نظريه بتفسر الادمان. بتحكي لنا انه في سبستانسز مجرد ما واحد اخذها او جربها مره واحده تفتح تشانل عنده للادمان. يعني بصير عنده kind of sensation. هذا الكايند اوف sensation اذا ما حسه afterward رح يحس حاله انه مش عايش، وكل شيء قبل تجربته لهي السبستانس رح يعتبره عدم حياه. يعني بيعتبر حاله ما كان عايش. هلا بعد التجربه هاي بتبلش حياته وبصير يجرب دائما. تعرفوا من الامثله على السبستانسز اللي بنسميها احنا من الاوبن جيت ثيوري هاي؟ لا الالكوهول لا. لا مش الالكوهول. اصلا الالكوهول ممنوع حدا يجي يسولف عنه لانه هو بالديفلوبد كونتريز يعني شيء عندهم فور كونسومشن يعني. تمام. لا احكوا لي سبستانسز. الحشيش، الماريجوانا هي من أهم المواد اللي دائما لازم ننبه منها ومن استعمالاتها. للأسف هي عم توصل لبلادنا. فالحشيش هي من تجربة مرة طبعا تكون فول دوز enough دوز إنها تعمل الانفلونس اللي الواحد مش لازم يجربه. طبعا هي بتعتمد على طبيعة الشخص. هلا هاي الاوبن جيت ثيوري مش يعني على الكل راح تشتغل من الفيرست تايم، بس هي حسب قابليتك، حسب الامبلسيفيتي تبعت الشخص. في ناس فيري امبلسيف ممكن انها تتاثر من المره الاولى، في ناس تحتاج مرتين وثلاث. بس هاي السبستانسز انها بتعمل اندكشن للادكشن بطريقه فيري فاست. اوكي. طبعا هاي ستيل اندر ريسيرش. يعني في مواد كثير بالحياه ممكن احنا ما بنعرف عنها، صح ولا لا؟ بتكون تعمل هاي تايب اوف ادكشن. هلا مرات احنا ما نفكر بس بالادكشن انه اللي بيخلي البرين شاتنج داون والفيلينجز والبيهيفير. لا، we need to think of the behaviors that would result from the use of any medications او any devices. هلا الادمان بطل بس على السبستانسز هاي، صح؟ بتعرفوا هلا في عندنا ادمان على اجهزه. في اولاد صغار اذا مش موجود معه بايده البلاي ستيشن ممكن يضل يخبط براسه بالحيط لحد ما يغيب. طب شو اللي خلاه يعمل هيك؟ اكزاكتلي الادكشن. هو ما بيشوف حياته الا بهاي الديفايس. فتخيلوا هاو سيريس. طبعا هاي كلها لها علاقه بالنيورو ترانسميترز والنيورونز الموجوده عندنا بالسي ان اس سيستم. تمام. ف we need to be very careful whenever we deal with patients. حتى اللي بياخذوا الاي دروبس وبنعرف انهم بيجوا بياخذوا طحشه لانهم بيشربوهن، صبوهن بكاسات هاي انت كمان بتعرف how they use it. يعني بتبيعوا القطره وتبيعوا السرنج. بخاف الله الحمد لله. اللي هي بيحرقوه. في بيحرقوا، لا في بيحرقوه بيولعوا فيه النار وبشموا. Yes, في many different methods يعني and they will find their own methods. ف it's not about انت شو اللي بعته. ايش بيعطوه؟ الباكونتيل.
شو رأيك طيب؟ إذا أنت فاهم أنا النقطة اللي بحكي فيها، أنت فاهم أنا عن إيش بحكي. يعني هي مش بس إنه كل يوم بيجي ياخذ هاي العلبة أنا بعطيها كل يوم، أنا لازم يكون إلي دور to prevent them from this behavior بغض النظر عن العلبة شو فيها. صح ولا لا؟ هو للأسف على فكرة هاي المسيوز للميديكيشنز we need to help controlling it. أنا للأسف يعني تفرجت على طلاب بيجوا عليهم طلاب من برا وبيجوا بيحكوا لهم مثلا والله عندي سيمينار متوتر خايف. احذروا شو بيحكوا طلاب الصيدلة سنيحات، شو بيقولوا لهم؟ نعطيهم بروبرانولول. يا سلام، هاي صار شو هذا بناء على رأي الخبراء. طب هذا الحكي صح؟ لا طبعا نعمل تكيكارديو بريديكارديو هدول المشاكل. ما في أي مشكلة عليهم؟ طيب تمام. هلا اللي بيجي بيحكي لك عندي سيمينار وبدي البيتا بلوكر تعطيه. تمام. اللي عنده امتحان وصار يصحى متوتر بيجي بياخذ بيتا بلوكر. بتروح عروس بده يجيها عريس لانها متوتره بتروح بتاخذ بيتا بلوكر. عريس بده يروح يخطب عروس بروح بياخذ بيتا بلوكر. بده يقابل امه ولا ابوه جايب علامه مش كويسه بروح بيضطر ياخذ بيتا بلوكر. بكره بصير بده يقعد مع صاحب جديد بده يروح على مقابله شغل بده بيتا بلوكر. طب شو هالحياه هاي؟ احنا ما عندنا كوبينج استراتيجي يعني؟ هلا برايكم هو الحل انه ناخذ بيل اوف ميديكيشن عشان نتعامل مع الستريس؟ Is this the way that we handle stress? This is not true على فكرة. This is very wrong. هذا بيعطينا جيل ما راح يعيش إلا على حبة. طبعا الحبة هاي هلا بيتا بلوكر، بعدين شو راح تصير؟ على فكرة هاي لها علاقة بالادكشن. ما بدك اياها. هو اصلا كل الصيادله لازم يتصرفوا بطريقه بروفيشنال ويرفضوا هذا الشخص او يمنعوا يحاربوا تصرفه. مش المفروض والله انا عشان ابيع بيتا بلوكر بليره وليرتين وابيع. على فكره هي الايديا مش هيك، هي الايديا ما راح تاثر على البزنس، هي راح تاثر على البوبيوليشن. وللاسف ما شاء الله بيكون عندنا افيد انسان يعني هيك مندفع وبيدافع عن هاي الاشياء، هو بيخرب على فكره بنقل. احنا مشكلتنا انه we live by the messages of messengers. يعني احنا السوشيال ميديا والكوميونيكيشن عندنا اوسع بكثير، الناس صارت تاخذ بحكي بعض بدون ما ترجع لايفيدنس. حتى احنا تخيلوا احنا الصيادله صرنا نسمع من فلان خلص ناخذها انها ايفيدنس. is this true? this is very wrong. ليش لما اسمع حدا يحكي جرب هاي بتكيف؟ شو اللي بتكيف؟ طب ليش اجربها اصلا؟ صح ولا لا؟ على الاقل يكون الواحد واعي شوي ويقرا عنها قبل if you are just يعني seeking الاكسبيرينس. تمام. بس هذا التصرف كصيدلاني مرفوض 100%. احكي لك ما بدي يكون تصرف مجرد ما اكون انا حتى لو بحكي للبيشنت لا وانا مآمن انه هذا الاشي ممكن انه يصير عادي، هذا اشي خاطئ. خاطئ 100%. believe me بتبلش بحبة بيتا بلوكر بعدين بتصير اشياء ثانية. لا متخيلة يس. ومين اللي بيساهم بهذا الاشي؟ مين اللي بيعمل فايرنج اب لهي الاشياء؟ No it's not the case. ما بصير كل واحد يحكي غيري رح يعطيه غيري رح يعطيه. طب انت مسؤول بمكانك، اخلي مسؤوليتك وما عليك من الباقي. تفضل. في بس شوي هيك بناخذ سبات محاسبه بعدين نصحى. طبعا نعم. انا شفت عائلات
واطفال على فكره للاسف في بتعطي لاولادها بيت سادس بده يروح على امتحان. ليش؟ لانه ابنها الكبير نفهمها انه هذا الشيء اللي لازم يصير، لانه هو طالب صيدله وبياخذ قبل ما يروح على كل امتحان، فهي حزانه على هذا ابن الصف السادس. طيب شو بده يصير؟ طيب انتم يعني احكوا لي هلا شو ممكن يصير؟ يلا خلينا نحكي ببوبيوليشن واي اوف ثينكينج. انت بتعطيهوش، بس انت اعطيت فكره بانه هذا الدواء بيساعد على انه to relieve the stress. you can use it. هلا انت قلت you can use it وعادي هذا استعمال. لا ما في. انت ليش؟ مين حكى الانتي هايبرتنسيف ميديكيشن عمركم سمعتوا انه لا يعطى الا للي عمره فوق ال 18؟ مين حكى؟ في اطفال عندهم هايبرتنشن، بس مش حدا عنده نورمال بلاد بريشر، بس in order to cope with stress لازم استعمله. هاي طريقة التفكير هي الخطأ. نقل المعلومة هو الخطأ. تخيل انت تتحمل مسؤولية اي حدا عمل interpretation للمعلومة اللي انت حكيتها. يعني انت حكيتها لواحد وقلت له عادي هاك هاي علبة خذها وساعد حالك. اجى هذا الواحد عنده عيلة، بالعيلة راح حكى عنهم، هدول بيعرفوا ناس ثانيين، وصلوا لواحد مريض، وصلت المعلومة وراح بده يساعد حاله، بدل ما ياخذ حبة كمان أخذ حبتين. قال لك ما هو يعني هذا بيساعدنا على الضغط النفسي. شو الغلط؟ بصير زي مبدأ الباراسيتامول، صح ولا لا؟ بصيروا يشوفوا إنه safe to be used. فأنت بتكون مسؤول عن الجنريشن السابع هذا اللي وصله هاي المعلومة. تخيل how serious. لمين بيقلل الستريس؟ لمين؟ للي عنده مقابلة عمل مكتوب بالانديكيشنز، اللي عنده مقابلة عمل، واللي عندها مقابلة عريس، واللي عنده محاسبة أبوه. معقولها؟ بأي كيس؟ طيب كل الحياة تاكيكارديا. طيب بدي أحكي لكم شغلة. الأم آي الأكسيدنت this is wrong، مش مكتوبة زي ما أنت بتحكيها على فكرة. هلا بيكون في عندك high risk population، هدول at high risk to suffer from stress consequences. طبعا هدول البيشنتس بيكون عندهم امراض، تمام، حسب الدي اس ام 5 بيكونوا مصنفين هاي امراض، مش باجي انا اعطيها لنورمال بوبيوليشن. هلا بالنسبه نحكي على الام اي المايوكارديال انفاركشن. هلا بتعرفوا شو فكره الام اي؟ شو بصير بالمايوكارديال انفاركشن؟ ايش بصير؟ شو اللي بصير معهم؟ ليش بصير عندهم هذا الانفاركشن؟ خلينا نحكي ساينس. بدي اغلبك اذا سمحتي تسكري لنا الباب. شكرا. احكوا لي شو بصير بالمايوكارديال انفاركشن؟ ها شو بصير؟ طيب هلا كل الناس at high risk at same risk at risk، الكل at risk صح؟ بس الريسك بتنوع حسب انت طبيعة حياتك، طبيعة اكلك. شو طبيعة حياتك طيب؟ هاي ليبيد هاي كوليسترول بالضبط، اللي هي على اللونج تيرم ممكن يصير عندهم. اللايف ستايل نفسها، من ضمن اللايف ستايل ايش هو؟ التدخين exactly. الاكل. هلا عمركم سمعتوا انه واحد زعل كثير فراح اصابته ام اي؟ طيب do you know how we may prevent المورتاليتي تبعت الام اي؟ تسمعوا عن الكولاترال blood vessels اللي موجودين بالهارت؟ تعرفوا هدول how they get stimulated in order to vasculature الهارت in case إذا صار في ام اي؟ هلا كل ما انت تعرضت لجرادوال ستريس كل ما القلب عندك صار في stimulation للكولاترال arteries اللي هي المفروض تغطي من الجوانب مش السنتر، تمام. هلا اللي بيصير معهم اللي بيصير عندهم sudden attack و sudden death طبعا انه هدول بيكونوا على فكره. هلا تحليل الريسيرش من الناس اللي عمرهم ما شافوا ريال ستريس بحياتهم، او الناس اللي بيحاولوا
to fake الستريس. يعني انا ما باجي على الستريس وبواجهه، بروح باخذ بيتا بلوكر. بالضبط، ما بيكون في عندهم ديفلوبمنت. هلا في ناس بتدخل بالام اي وبتطلع، بصير في عندهم يعني خلص they survive، لانه بيكون في عندهم well developed collateral vessels بتغذي الهارت. تمام. فاللي ما بيعرف how to deal or how to cope with the stress, how to handle it، هدول هم بيكونوا at higher risk من السudden death اللي ممكن يصير as related ل الام اي attacks. فهذا هو البيهيفير اللي ممكن يطلع على الاوتكمز تبعته. راح تلاحظ انه في عندنا كثير consequences ممكن انها تطلع. ما بعرف اذا رن التليفون ببطلوا يسمعوا. انا شابكه من التليفون بس مش عارفه ليش في اتصالات اليوم كثير يعني. الصوت قطع شوي ورجع عادي. تمام ثانك يو. ففهمتوا شو هي الايديا؟ شو اسمك؟ غيث؟ لا مش غيث، انت عبد الرحمن. عبد الرحمن، فهمت شو القصه؟ هي مش مع اي ميديكيشن انت بتتعامل، هي اي شيء انت بتشك انه الاستعمال تبعه inappropriate at least لازم تعمل عليه education. احكي لك بيعه، بس احكي له عن الاضرار اللي ممكن تصير عنده. مش بروبرانولول، القحه اللي بتحكي كل يوم بيجي بياخذ من عندك بطل وانت عارف بس بيشربها هيك. يمكن مرشح كل يوم بخلص علبه، هو بكتب له على العلبه 3 معالق بعد الاكل. This is not appropriate. هذا الكلام مش صحيح، هذا البيهيفير، هذا الاتيتيود مش صحيح. بالضبط، هي هيك راح تصير دكانه مفتوحه بدون ما يكون فيها ولا حدا واقف. لانه اذا انت وظيفتك تناول believe me في dispensing machines بتناول. لا هي موجوده بالديفلوبد كونتريز، بس هي لا تغني عن وظيفه الصيدلاني. بس احنا اذا بدنا نضل ببلادنا احنا بهاي المنتاليتي راح يجي اشياء تحل محلنا. تمام. لانه احنا يعني عم بنزيد الاويرنس، ما عم بنساعد بطريقه او باخرى. على العكس، هلا بصير المريض محتاج انه يدخل بريسكريبشن عشان يحصل شيء، يحصل ميديكيشن. على الاقل هاي بتعمل كنترول. انا بصراحه كنت زمان ضد، بس هلا بحكي لا، عنا لازم هيك يصير الموضوع. no need for pharmacist، لانه احنا ما بنشتغل based on what we need to do، احنا بنشتغل على معتقداتنا. كل واحد بيعمل assessment للسيتويشن مش based on the knowledge او based on الايفيدنس اللي موجود، لا based on انه والله هسه اذا ما اعطيته ممكن يطخني. يا سلام. طب الطبيب نفس الشيء والممرض نفس الشيء. no it's not true. هذا يعني انه خلص كلياتنا نترك معناها الميديكال كير والميديكال بروفيشنز وخلص. كل إنسان مسؤول، وكل إنسان لازم يخلي مسؤوليته. إذا مكتوب لك تنطخ وأنت بالمستشفى بتأدي عملك ككلينيكال فارماسيست، راح تنطخ وأنت بالمستشفى تشتغل كلينيكال فارماسيست. على فكرة it's not the way that you are dragging the discussion to. هذا الإشي بأمريكا well developed، في صيادلة بدخلوا عليهم بطخهم. طيب well regulated هذا السيتويشن. انت هيك بصير فيك، طب بعدك ما طخيتش، اذا لا تعطيش. لا مش رح تنطخ. يا جماعة أي health care profession ممكن إنها تكون associated with a threat. هلا أنت لازم تخلي مسؤوليتك. الموت بصير مرة واحدة بالحياة، صح ولا لا؟ موت وأنت صاحب قضية. أنا مرة صار لي موقف بالأردن، يمكن 5 دقائق يوصل، يعني ما خوف من أول يعني أنت شاف الموضوع، شاف الشخص،
لا لا، هي بصراحة ممكن انها تصير، وبتصير everywhere، مش بس هون يعني، او بسحاب او بمادبة او بالسلط او بإربد، لا لا، هي بتصير everywhere، بحكي لكم حتى بأمريكا بتصير. تمام، بس هذا بالنهاية يعني هذا قدر، صح ولا لا؟ مش بالضرورة يكون مدمن على فكرة، ممكن يكون حرامي فايت ياخذ مصاري. هذا أحسن من يعني أنت بتروح تعطيه باتلز، بتعطيه علب دواء بدل المصاري، ما بيزبط. هلا في بروتكشن سيستم موجود، وهلا بيحاولوا يطبقوه بتشين فارماسيز. ما بعرف، انا كنت اعرف عن فارماسي 1 بس كلياتكم بتعرفوا فارماسي 1 شو صار فيها. يعني كان في عندهم زي الارم سيستم، تمام، في عندهم كبسه، مجرد ما شكيت انت انه الكاستمر اللي قبالك ممكن يكون مؤذي خصوصا بحالات الليل، فبيكبسوا على السريع على هذا البتن وبصير في عند الارم للسكيورتي. اوكي، يعني فبيجوا السكيورتي بدون ما يحس الكاستمر. طبعا الصيدلاني بيكمل معه كونفرزيشن عادي يعني عشان يكسب وقت. دليل انا فيها حاطين جلس يعني، بس دليل انه المحل جنبنا، بس اذا كنا الجلس المحل جنبنا كل اللي عندهم بيجوا. بالضبط، هاي يعني في كثير طرق الواحد انه يتعامل فيها مع الموضوع. اكيد هو الجرس مش مربوط مع الشرطه، بس ممكن يكون عندك السكيورتي سيستم تبعك، صح ولا لا؟ بغض النظر اي حدا بده يعمل إشي غلط، الكوميشن اوف يعني رونج بيهيفير، مجرد ما شاف حدا اكسترنال يعني شاهد خارجي راح يهرب، يعني ما راح يضل. هاي الطبيعه البشريه، صح ولا لا؟ صح. شو هم الانتي توسيف ميديكيشنز؟ استاذ، طب انت شو عملت له؟ الواحد يتعرض له مش يعني في بالمطبخ في سكين بتلف كثير يعني انت معقول تروح تجيب سكينه تهجم عليها؟ سلسين المراجل. بس انا بدي اهرب بالطريق. تفضل. ليش ما بتكونوا اكتف هيك واحنا نحكي عن الانتي توسيفز، بس بندخل على مواضيع هاي الاجرام بتصيروا اكتف. يكون الصيدلاني والشرطي والمجتمع كامل لما ينزل هذا التفكير ما فيه، ما ينفعش هذا هو مش المسؤوليه عليك لحالك، هي المسؤوليه على الاوفر اول، بس على الاقل انت مسؤوليتك لازم تخليها. شو حكيت لك انا عبد الرحمن؟ على الاقل بدك تعمل education، على الاقل تعمل education. ما انت قلت بكتب لهوش حتى كيف ياخذ. هلا الانتي توسيفز في عندنا FDA approved OTC انتي توسيفز اللي هم رح نغطيهم بهذا المسار، تمام؟ هدول FDA approved اللي هم كف سبريسنتس نستعملهم للدراي كف. في عندنا الكودايين، في عندنا الدكستروميثورفان، في عندنا الدايفينهايدرامين اللي هو ايش؟ انتي هيستامين، وفي عندنا الكلوفيديانول. اوكي، هذا مش موجود اخر واحد. الكلوفيديانول اصلا مش موجود لانه صار عليه ستديز ومش موجود ابدا، كانوا يستعملوه بس للمرضى اللي عندهم ضغط، هلا مش موجود. اوكي، ففي عندنا الثري اوبشنز اللي فوق. الكودايين موجود ويعطى اكزاكتلي مرصد. انا مع ترصيد الادويه مرصد. طيب الصيدلاني لما يجي مريض بده يشتري دواء مرصد برضه يعطيها؟ برضاش يعطيها، برضاش يعطيها لانه بده يشتري بدون وصفه. مع وصفه مكتوب التاريخ اليوم. اكسلنت اكسلنت، فكل شيء لازم يصير مرصد. هاي الايام صح؟ لا بلا. هلا بالنسبه للكودايين، الكودايين الميكانيزم اوف اكشن تبعه ايش بيعمل؟ بيشتغل سنترالي على الميدلا، وشو بيعمل؟ بيزيد ولا بيقلل الكافي ثريشولد؟ بيزيد الكافي ثريشولد عشان الستيمولاي اللي بنحتاجها لما يصير الكف تكون اعلى. اوكي، طبعا هو عباره عن مثل مورفين، والمورفين كلياتنا بنعرف انه له اكتيف انتي توسيف افكت، تمام؟
كثير نسمع انهم بيعطوا مورفين عشان خصوصا المرضى قبل ما يدخلوا على السيرجري عشان ما يصير عندهم اللي هي كافينج ريسبونس اوت اوف اني ستيمولاي. هلا الفارماكوكاينetics تبعته اول شيء الابزوربشن تبعه very fast and very good orally. تمام. الانست اوف اكشن كان بيحتاج ربع لنص ساعه المفروض يبلش الافكت تبعه. الديوريشن بغطي up to 6 hours. تمام. والاليمينيشن هو من 2.5 ل3 ساعات. فهي الاشياء طبعا هاي كلياتها معلومات لكم. طبعا هاي انه كيف بيشتغل على الميدلا والسنتر اوف كاف وبيزيد الثريشولد اوكي الكافينج سنتر. هلا الابلكيشن طبعا احنا لما نحكي كودايين برودكتيف نون برودكتيف نون برودكتيف دراي كاف لانه انتي تسر اصلا من البدايه. اوكي. بنستعمله للتشيلدرن. ليش؟ هو ما في evidence how to use it على children بس مرات ممكن نضطر نستعمله مع children خصوصا اذا كان عندهم complications و other comorbidities ممكن تؤدي مثلا لستروك عندهم. اوكي. في اطفال بيكون عندهم fragile blood vessels فاذا كان في عندهم severe coughing ممكن يصير عندهم ستروك يصير عندهم hemorrhage و bleeding. تمام. ممكن نستعمله بس لما نحسب الدوز بتكون extrapolated من الدوزج اللي بنعطيها للادلتس. طبعا في طرق معينه انه كيف نعمل الاكسترابوليشن. في عندنا معادلات بندخل فيها انه وزن الطفل عمره كل هاي الفاكتورز وبناء عليه بيطلع لنا كم الدوز اللي ممكن نستعملها للاطفال. السايد افكتس تبعت الكودايين nausea yes sedation constipation yes لانه هو اصلا بيعمل زي kind of suppression لماني of the receptors. اوكي. وبالتالي ممكن يعمل sedation ممكن يعمل dizziness بيعمل nausea بيعمل constipation على الكرونيك يوز. فكل هاي الاشياء لازم يكونوا عارفينها البيشنت. طبعا في عندنا lethal dose اذا وصلناها شو بصير؟ نتوقع الديث للبيشنت. الليثال دوز بالادلتس من نص لجرام من نص جرام الى 1 جرام. اوكي. طبعا كيف بصير الديث؟ بصير في عندنا ريسبيراتوري ديبريشن وبصير برضه في عندنا كارديو بالمونري كولابس. تمام. بصير عندنا ديبريشن بالريسبيراتوري سيستم يعني ببطل في عندنا الاكسهاليشن انهاليشن بروسيس بالطريقه اللي ابروبريت اللازمه عشان يضل في عندنا جود خلينا نحكي فنتيليشن للاورجنز يعني مباشره within خلينا نحكي half an hour بصير كارديو بالمونري كولابس لانه الهارت اول شيء راح يتاثر بنقص اللي هي الاكسجين بالجسم. دراج انتر اكشن مع ايش لازم ما نستعمل الكودايين؟ تمام. ادويه السي ان اس. ليش؟ شو قصدك بادويه السي ان اس؟ كل ادويه السي ان اس في اشياء ستيميليترز في اشياء سبريسنتس مع الديبريسنتس. يس زي تي سي اي طيب اللي هي تراي سايكليك انتي ديبريسنتس الباربيتوريتس اوكي السيداتيفز ان جنرال اوكي الهيبنوتكس حتى الالكوهول لانه بيعمل سبريشن اصلا للسي ان اس. طبعا احنا بنعرف اذا صار في عندنا سبريشن كثير للسي ان اس هذا برضه راح يعمل ديبريشن بالريسبيراتوري وبالكارديو سيستم. اوكي. مجرد ما عملنا تو ماتش سبريشن راح يبطل في عندنا الستيمولاي اللازمه للفيتال اورجانز فدائما هم السيستمز كونكتد تو ايتش اذر. اوكي. كونترا انديكيتد يس ممكن يكونوا كونترا انديكيتد متى؟ الكودايين البيشنت اللي عندهم اكيد اول شيء الدراج ادكت اول ناس نحكي عنهم اللي عندهم ادكشن هم اللي ممنوع ينصرف لهم هذا الدواء. تمام. طبعا احنا بنحكي عنه according للريفرنسز الانترناشونال انه يعطى OTC بس احنا عندنا هذا الدواء مرصد وليس OTC. شايفين الفروقات؟ شايفين كيف بنفرق احنا عندنا بالاردن بسبب البوبيوليشن اللي احنا عايشين فيه بنفرق عن البلدان الثانيه.
تمام. مين قال لك انه الحشيش بينباع بالسوبر ماركت؟ وين؟ ليجالي يا جماعه، اللي ليجالي اللي هو الميديكال ماريجوانا. مين اللي راح واشترى حشيش من السوبر ماركت؟ الحشيش ما بينباع بالسوبر ماركت. هلا في ايفنتس بتصير بالميديكال سكولز، ممكن يكون في كوكيز فيها حشيش، يس. بس هو الميديكال ماريجوانا اللي صار ابروفد بولايات عن ولايات ثانيه، يعني في ولايات ترفض الميديكال ماريجوانا لانه في اوبن جيت ثيوري. تمام. بس هي مش معلومات هيك زي ما بشوفها بالافلام، لا لا. هاي طريقه الليجل، زي ما بصير عندنا اشياء فايوليشن بصير عندهم بيمسكوا هذول. بس ما تحكي لي انه بنباع ويلا سوبر ماركت وافتحوا بيها. لا، هاي الليجل، هاي غير قانوني. بكل مكان راح تلاقي الليجل. ما في إشي ليجل بيسمح لاي حدا باليو اس انه يبيع. تمام. الليجل إشي والليجل إشي ثاني. طبعا انتم بتحكوا انه ليجل وهذا الإشي is not correct. ما في إشي ليجل ينباع. بأمستردام والله ما بعرفش الريجوليشنز تبعت أمستردام. حلف الحشيش يعني برأيكم للدرج ديلرز، يعني إذا راحوا هناك بتناقلوا هاي الأشياء سيمبلي وببساطة. just give it a thought. تشتريه مش بأماكن عامة. تشتريه بس ما تستخدمه براس مكتبة طبيعي. مش طبيعي بس يعني طلع احسن من غيره. يعني هلا بدي احكي لكم، لو اجى صيدليه وفتح قسم ليكر، مشروبات الكحوليك، عادي يعني. لا ليش مش عادي؟ يعني عندكم مشكله انه يبيع معجين اسنان ومش عارفه ايش، وما عندكم ويبيع هاي الادويه اللي بتحكوا انها عادي، ومش مشكله انه يبيع الكحوليك درينكس. ليش طيب؟ ليش طيب؟ ما هو انتم يعني هلا بدكم تدخلوا بالحلال والحرام. طيب الكحول حرام ماشي، طب هاي الحشيش مش حرام؟ طيب تمام. اذا احنا لازم نشتغل على ايش؟ على تصحيح الوعي. مش معناها نصير نناقش انه لا هذا الاشي بصير وما بصير وهذا الاشي عادي واعطيه الارفين لانه بيقدر يشتريه. yes this is my point. this is my point انه احنا وظيفتنا انه على الاقل نعمل education. لانه اذا بدها تصير زي ما انتم بتوصفوا الوضع عبد الرحمن وانس، يعني this is disaster. صح ولا لا؟ ما بصير بنشوف هذا اللي بصير ذاتس ات. ما بصير. لازم تآمن بدورك حتى لو كان التأثير صغير، مرة على مرة بصير. هيك كل العالم تغير على فكرة. طيب ليش في ولايات مسموح فيها الميديكال ماريجوانا وولايات لا؟ لأنه في بوبيوليشن بالولايات اللي مش راضية هي اللي رافضة. تخيلوا لوين درجة الوعي. هم رافضين، ما بدنا، ممنوع يدخل هذا الاشي. لانه احنا كلياتنا بنعرف في عندنا امبلسيفيتي بتكون عاليه على ايجز معينه اللي هم التين ايجرز، اللي هم عندهم ويلينجنس يجربوا كل إشي، وممكن يدخلوا بمشاكل هم ما كان لهم ايد فيها. وبتعرفوا مين بتحمل مسؤوليتهم؟ اصحاب القرار اللي دخلوه. صح ولا لا؟
yes I know طيب في ناس بتاخد انتي هايبرتنسيف ميديكيشنز هاي دوز وبتقول لك انا عشت حياة الموت، عاشوا حياة الموت. كيف بعرف شو بصير؟ يس بيستعملوا هاي دوز وبيبلش قرب قلبه يوقف. طيب هيك بكيف يعني، مش فاهمة أنا بصراحة. This is abnormal, so we need to educate them. الله يعطيكم ألف عافية. أي أسئلة؟